يبغى قليل، ما يبغى زيادة. فين؟ ها؟ ايوه طيب اوكي. السلام عليكم. اهلا حبيبي. بكم هذا بابا؟ طيب حط حبتين. بكم هذا؟ طيب وايش في طيب؟ تفاح بكم؟ تفاح 10 ريال كيلو ونص. طيب تجيب واحد تفاح جيب. ايوه كم كله؟ 25 خلاص كفي. كفي تفضل. ما في مشكلة. المحفظة حقك ما في. ايوه ما يحط كذا. فين تفاح؟ افندي لا شكرا، لا خلاص كفي. ما عندي محل شيخ، انا بدي بيت. ما انا بيت بزورة عباد. بزورة هنا. لا بزورة पाकिस्तान. उस्ताद क्या हाल है? कद्दू है ने? कद्दू शरीफ उस्ताद जी की रेट है? لا حبتين كفي. كم فلوس؟ ثلاثة حبة 6 ريال. الحين انت تكلم 5 ريال. طيب جيب 5. ايش يشتري فضانا فيه؟